شو بدك مني؟ بدي كس وراني. Entschuldigung, Sie bitte. Hast du vielleicht 50 Cent? I don't speak German. 15. I don't speak German. 10 Cent. لك I don't speak أخي، I don't speak German. شباب ما بحكي، ما I don't speak German. عربي؟ إيه؟ أخي الله معك مثلا 50 سنت، 10 سنت اللي بيطلع من خاطرك. والله يا أخي ما معي أنا مصاري، ما يعني ما معك أبدا؟ ما معي، لا ما معي. كتر خيرك. ولي على قامتي الله. عن إذنك معلم، عن إذنك حبيبي. خالي بردي ان شاء الله بيقبرني الاحمر، ان شاء الله بك. طول بالك خال، تعرفني انا بهر قدام الاحمر، بهر دخيلي لك انا. المهم خال ما حاطلك عن شغلك. انا فت على group لاجئين سوريين عن جديد في المانيا، ولقيت رقم مترجم الماني مش هيروح معي على ال Jobcenter يترجم لي، ما بيحكوا انجليزي لانه ايه. كل الامور تمام خال، ايه الحمد لله، الحمد لله. يقبرني الخمري. ايه ايه خال معك، مالك فاضي لي، امرك خال، امرك خال. انا شو بصير معي بخبرك. اشتقت لك. الله عيون خال عمي، مع السلامه، الله معك. اخ يا خال. لك اخس اخس اخ، توقعتها من كل البشر، من كل البشر الا منك الضربه. انت عم تعمل في البلد، انت عم تعمل فيني هيك. شو في؟ قهوه قهوه، بتشرب قهوه؟ شو بدي اشرب؟ مو معك مصاري، اساس مو معك مصاري. شادو يا كاول. طول بالك، طول. شو في؟ عرضك على هالريحه. هلا باخذك مع الفان زباله. المهم شو بدك مني؟ بدي كس وراني، كروساني. شو هاي؟ كس وراني. كروساني قصدك؟ كروساني، هي اللي فوق طق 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 طق. هي كروساني، ايه. هي ايه. ايه. دلقت يخرب بيتك، بدك اتركها اتركها، شو بدك؟ خلص رح اجيب لك كروساني. يخرب بيتك من حالك. جيب لي كروساني. طيب ماشي، رح اجيب لك كروساني وبتحل عني. ها؟ ايه انا بحبك. بدك تفتكر حل عنك. خلص رح اجيب لك كروساني. اجيب. ايه ليه وينها؟ شو في؟ تعال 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 تعال. شو في؟ بدي هذا مع الكروسانة الفكلياتو. شو ها؟ فكلياتو. فكلياتو؟ ايه ايه فكلياتو، هذا فكلياتو كله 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 بدي فكلياتو. لاتيه ماكياتو؟ لا ايه ايه هذا بيجي ابيض. شحات ومشارط؟ بدو شحات؟ انا ماني شحات. ايوه انا ماني شحات. هاي الروح. كروساني ولاتيه ماكياتو بده الافندي. وينه؟ العمى ضربه، وينه؟ قاعد على الدرج. بكره بيقول لي بده ارجيله كمان. انا حطيت بالاسهم عندي بلاوي، طالع للسما الاسهم عندي. لك بعدين حبيبي الاقتصاد هون طالع مو هيك. الشاب انت شكلك نسيان الموضوع. بس ما اكون عطلتك انت والاخ، بس ما عرفتنا بس اللي عم تحكي. لا حول ولا قوة الا بالله ولا مستثمر جديد بالمانيا. مستثمر ايه. هي لاتيه ماكياتو وهي كرواسانه. هي بتحب نجيب له شيء للاخ؟ بتحب نجيب له شيء للاخ اللي قاعد معه؟ جيب. بتحب تاكل؟ لا لا ما تجيب شيء. تفضل اخي. نظارات شمسيه. ايه علم ليك الموضوع. تفضل. ولا الضالين فاصلين. ايوه وانا اخت القطارات بهالبلد والتأخيرات وشي بيأجلوه وشي وعرض اختي بوشك. شو جابك؟ ليش عم تهرب مني؟ ليش عم تهرب مني؟ والله ما عملت لك شيء انا. اخي انت مين؟ انا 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 سوري مثلي مثلك اخي، والله انا انا ماني شحات. حبيتك اخي، انا حبيتك. لك حبك برص وسبعة خرس، شو بدك مني؟ حبيتك بالله بالله. بدي احكي لك قصتي. اسمع قصتي. تفضل اسمع. تفضل. هاد كان يا مكان بقديم الزمان، سالف العصر والاوان. هذا يا سيدي انا ماني من هون. انا شمعة. انا من غير كوكب. انا بس سبيس تون قلت لي ايه. ايه من كوكب سبيس تون، كوكب إيه؟ شباب المستقبل. انا شباب، انا المستقبل. واضح شباب. كله المستقبل شايفه انا. ايه ايه شباب علم. ايه انا اخي انا جيت من برلين. ايه. طلعت بهالقطار. ايه. وين بدي اروح؟ بدي اروح عند لينا. ايه. لانه شو عدنان كان خاطفها وهو عبسي بالحرام. طيب. الكلب. اخي ليك اعطيك اياها من الاخير. نمت اخي. اعطيك اياها من الاخير. 50 يورو بدي. بالضبط. انت بدي افهم شو بدك مني. 50. مشان شو بدك 50 يورو؟ ارجع على سويسرا، على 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 برلين. هلا انت عايش ببرلين؟ انا نص برلين. انت تبع عايش ببرلين ومقطوع وبدك ترجع على برلين. حلو كثير. انا مانيش عادها، انتبه. طب سؤال، انت شو جابك من برلين باقصى الشرق لكولن باقصى الغرب لهون؟ شلون اجيت؟ طلعت ب بالايدي. اسمع لك شغله، هي السلبينة بعرفها من ايام سوريا. انا مقطوع بدي ارجع على حلب وبدي ارجع على مدري وين وبدي ارجع على دير الزور وارجع على القامشلي، بعرفها هالسلبينات انا بعرفهم. عرفت شلون؟ وبيكون هو معمر بنايات. اعوذ بالله، انا حرام عليك والله حرام عليك. طول بالك، طول بالك، طول بالك. انا اخي انا بدي اتيسر، انا بده يجي قطاري، فحل عن سماي. خرب بيتك شو مقرف، خرب بيتك شو مقرف. فرهود فرحان. لك يا زلمة، شو عم تعمل هون انت؟ شو انت شو عم تعمل هون انت؟ يا زلمة بعد زمان يا رجل. خرب بيتك على هالضحكه. امسك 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 امسك. شو اللي جابك؟ مين انت؟ شو اللي جابك؟ شو اللي جاني يا زلمة؟ وين؟ ها؟ ضيق شوي. ايام العز يا زلمة. ايام العز. وين يا رجل؟ يا زلمة كذاب، هم مليونير يا رجل. نعم. انا يا زلمة انا بحبها. انا عاجبك. انا كذاب. شايفهم هدول اللي على خلقته. ايه. 400 يورو. نعم. الله لا يوفقك. اسمع، امسك شوي. اسمع، هو امسك ابفرطه ابفرطه، امسك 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 امسك. اخي اسمع لك، اسمع، عاوزك بموضوع. تعال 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 لك شغله، تعال لك شغله، تعال لك شغله. اسمع، انا معك احتمال من الاثنين. اتصال بصديق، اتصال بصديق، طول بالك. عم تتهاضى. اسمع، لمعلوماتك بطل الجمهورية 3 سنين ورا بعض بالملاكمة والكيك بوكسينج. ماشي؟ ابو عطا طول بالك. يقبرني اللي خلقك. طول بالك، لا مو بص، مو بص. ايدك على الجاكيت. ما انا بده يسرقني ابن اللذينة. انا اسمع، خليني احكي ابفرطة. زبت، سكر لي تمك. ما بيتسكر معك. يا اما بتحمل حالك وبتحلق، يا اما انا بمسكك بحطك هون بسكه القطارات وبفرمك. لا لا. وفي احتمال ثالث احلى من هذا كلياته، تضرب منك لإله يخرب بيتك ابفرطه، لك حلو عن سماي على مجانين. الله لا يوفقك، شو اللي جابك انت؟ انا بهرب منك من برلين لشتوتغارت لالمانيا، حل عن سماي بقى، يخرب بيته وبيت بيته.